مهرجان الأغنية التونسية. الدنيا غنايا، الدنيا غناية. صوت لي في خيالي ما ننساه، يحكي في كلام انصاف الليل، يحكي عاللي قلبي خباه، متناسي وجوده ليا سنين. أنيس دريدي مشارك بأغنية حكالي بالليل، كلمات سيف الواتي وتوزيع راشد الأشهب. قصة حكالي بالليل بدأت من مشاعر يعني اللي كتب الأغنية اللي هو سيف. دخلت أنا عاطفي في الاستوديو نلقاه يكتب، كتب زوز، يعني زوز الجملات الأولانيين. جاني لحن في مخي بالوقت. نحن نخدموا système collab، يعني اللي هو عبارة اللي يكتب يكمل اللي يغني وبعد تولي فما توزيع. باش يعني في ظرف النهار كانت غنية، يعني عبارة هو اللي كتب، أنا حسيت الغنية واللي وزع كيف كيف لين تكونت غنية كاملة. اللي شدني في الكلمات الأغنية أنها ماهيش حاجة مستهلكة، يعني عبارة فيها شخصيتين، نحكي على شخصيتي، يعني شخصية وشخصية أخرى مخالفة كما نقولوا فيها الواقع اللي قاعد نعيش فيه، اللي هو عبارة على إنسان ضد إنسان، يحكي على حالته و même temps عرفت كيف يجاوب روحه. في الغنية هذه باش نلعب les styles، يعني chant باش نعمل راب اللي هو عبارة عن الموسيقى fusion musicale بين اللي هو electro music اما style rock اللي هو روك اما بالعربي، فهمت؟ هذوما حاجتين عرفت فيها عملنا ال fusion هذيا comme كحاجة جديدة، ك style جديد قاعدين نخدموا عليه باذن الله، يعني ان شاء الله تكون حاجة باهيه وكا. مهرجان الأغنية التونسية من 7 ل 12 مارس 2023 بمدينة الثقافة الشاذلي القليبي.